أهلا البنات، صباح النور. اليوم الصغيرات قصدوا ربي يقرا، وقمت عملت قهيوة وحدي وركشت لها أنا والتلفزة. عندك هذه قصص القرآن، هذه نموت عليها نتاع يحيى الفخراني، نحبها كل يوم نتبعها ويجيبوا بالقداش من معناتها من فقرة كما نقولوا، برشا نحبها برشا. حطيت لها قهوتي وركشت لها، وبعد المسيو متاعي جاب لي طرف زهومة. قلت يا برا خليني نقطعها وننظفها ونغسلها ونركحها في الفريغو وننظم لها امورها. جاب لي قصبة معاها وجاب لي كيكة شاشة شوربة، قال لي شوفها الساعة، وحمص ولوبيا. اما البقية متاع 3 ايام هذوما حتى نكملوا 3 ايام هذوما حتى قبل يجي رمضان. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير يا رب. ان شاء الله ربي يجيب لنا رمضان يا ربي بالخير والبركة يا الله، ويا ربي ينصر غزة وفلسطين يا ربي ويقويهم يا ربي وينصرهم يا الله على اليهود. باهي، بعد حطيت انا الزهومه حطيتها في الفريغو، خاطر انا غسلت الفريجيدير وقلت ايا برا حتى معناتها نزيد، ما زلتش نزيد نعاود لها تنشيفه اخرى بالجفال وش نفرشها وكيكا. خليتها قلت الفريجيدير باش تقعد بذمة رمضان هذاك هنا يقعد فميكي، معناتها كيف نتعوق نجبد من فم. بعد دخلت على الدار كل عملت لها gros ménage الكل، سيقتها ونظفتها. اما تعرفوا البنات الصغيرات قاموا، حضرت صغار من 6، وانا يدي هذا ابوه على اخوه الكل، وانا هكاك نقضي غير ما نقول لكم. طلعت زربية الصالة نشورتها، machine à laver حتى غاديك، خاطر بحكم انا زرابي اكثريتها نكنسهم كان بالماكينة، خاطر السبركة ولا تمسخها ما تنظفهاش، تتمسخ شعرها تتهلك. دخلت حاسيلو على ال console نظف فيها من الغبابر من الوسخ. البنات بالله يقولوا لي ال console عندي انا produit نتاعك اللوح ما حسيتهاش تبرق برشا، خاطرها قشرة تعرفوا اثاث مصري معناتها ما منظره بر. قطوستي تعديت بيلا ماشية لوليداتها. ها نشفتها، ريتو نشفتها بال produit وعملت لها حتى شريت لهم اكل المنادل spécial نتاع البلار نتاع التراب كل شريتهم لها. وهاك تشوفوا معناتها نحسها ماهيش بلي نحبها تشعل تشعلي. الهنا البنات دخلت على طلعت للسطح بعد ما صوبنت نوض حوايج. ربي يكون في عوننا نسي ولا ربي يكون في عون. هذاك هو المطبوخ، هذاك الطايب شقول له المشوي اللي نباتوا عليه نصبح عليه. حصيلو طلعت للسطح، بنتي طلعت لي الكراسي وانا ما نهزش الرزين بحكم اللي ظهري يوجعني والطبيب حاكم عليه ما نهزش الرزين. حصيلو ننشر في الحوايج، نوض حوايج. عملت شكليته قلت هاي برا خليني تعاوني، لقيتها كان نكمل فيها تلقى تكركر في القاع، فهمتش. حصيلو لاحظتوش عليه ديما نقول فهمتش، سبحان الله كلام بابا الله يرحمه ديما كل كلمة نقول لها فهمتش، لا إرادي. الله يرحمهم وينعمهم يا ربي وبرد ثريهم يا رب ويجعلهم مع الشهداء يا الله يا رحيم. هكا ريتوني هاك شوية باش نجبد الجري قشرة معناتها شوف معناتها باش تلصق. والنهار اليوم اللهم صل على سيدنا محمد، النهار يهبل اليوم، يغذي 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 في الشميسة دافية والله العظيم. نقول ما نهبطش، انا عاد عندي نوعا ما منفخة بالماء بالقضية وبالتسيق، نقول ما نهبطش نقعد فميك حتى نشيح هكاك، اما ضربة وشافي يلا. انا مشقتين حوايج من الشافة للشافة. الحمد لله يا ربي، ربي يشدنا بصحة البدن باش نقوموا بوليداتنا وبدويراتنا يا رب ان شاء الله، قد الصحة قد العمر، احنا كاكا نقولوا بكري. وربي يا ربي يتقبل منا شهر رمضان يا رب ويجيبهنا على خير يا الله يا رحيم يا رب، يفضل لنا وليداتنا ورجلاتنا وصحة البدن قبل كل شيء. مشات صحة البدن وعلى الضالين امين، مشينا الحمد لله. هكا تشوفوا لازم نعمل له كنسه فوق السطح، لازم، بالرغم اللي معناتها قلة النهار. انا كل نهار بعد نهار ولا نهارين بعد نهار نطلع ننشر الحوايج هذاك كي لازم. عسيلو بعد دخلت البنات طيبت العشي وركحنا. وان شاء الله رمضانكم مبروك. والهنا نقول لكم تنسونيش في j'aime ال commentaire وان شاء الله يا ربي نسمعكم على خير. bye.